يا تبون كي تقول انا راني حاب نروح، نقول لك تريح بلا ربك، غير تريح. وين رايح؟ وين خربت ربها ورايح؟ وين لغمتها؟ درت لنا المشاكل وراك رايح. ربك ريح، اقعد ربك ما قال اخر باش رايح. اذا هذه قضية العهده الثانية، هذه تاع الطحين، هذه انا شفت هذا الخرا هذه ماشي هذا الحصن المتين تاع سيدي ربي، هذا المنتنين، مؤسسة تكتل الحصن المتين وكذا كذا كذا، نطالب ترشح الرئيس لولاية ثانية واستكمال برنامج التنمية والاستقرار المستدام الوطني. وراه رب البرنامج هذا تاع التنمية والاستقرار اللي عندي جدكم الحلوف؟ وراه هذا رب هذا واسمه هذا رئيس المؤسسة اللي اسمه شتوان جلول، هذا فهم رب هذا، يقول وراه رب البرنامج هذا تاعك مع هذا رمضان كنا كفر قسمك. وراه رب البرنامج هذا تحكينا عليه؟ هذا يا برنامج التنمية والاستقرار المستدام، وراه يا حلوف؟ وراه هذا رب الحصن المتين؟ سمعتوا عليه؟ هذا مؤسسة، وش مؤسسة معتمدة ومش معتمدة؟ هذه هاو غير اللي يجي يحل في فمه مؤسسة، ما سمعنا ما سمعناه، ما دار والو.